Salam les amis, j'espère que vous allez bien. Alors, j'ai préféré vous faire quelque chose un peu gras. Rendu un make-up vert avec la touche dorée. Et خليكم معايا. J'espère انه يعجبكم البنات. وفوالا لي في انا كملت هنا لو طا. غادي نستامبيه بيوتي بلاندر غير باش نحيد ليكسي. هنايا ما غاديش ندير انتي سيرم داكور. انا غادي نقول لكم علاش غنديرو حتى لافان. خليكم وفوالا البنات. الوغ انا ساليت هنايا فون دو طان، رسمت حجباني مقهمش. هنا غادي ندير غير ماسكارا ديال الحجبان، juste un petit peu question de fixer le truc. Hop, voilà, c'est bon. alors دابا اول حاجه غنبداو بها غادي ناخذ سكوتش. ياك سكوتش غنقطعو الطريف الاول. الوغ انا قطعت هنايا جوج طريفات صغارين ديال طريفات صغارين ديال اللحم ديال السكوتش. غادي ناسي نبقى نديرهم هكا على يديا باش نحيد منهم داك لاكول اللي فيهم، باش من نحطهم هنا ما يجيونيش قاصحين ملي نبغي نحيدهم. فوالا درتها طويله باغا وي صافي. غندير الاخرى نوتر كوتي. هادي جات وقيله قصيره على الاخرى. قصيره صافي كي جيتكم. هنا البنات غنجيب اي كريون نوار عندكم، واجي جو اسيي باش نرسم واحد الخط هكا. ماشي مشكل شي واخا ما يكونش مقاد زعما بحال الايلاينر رقيق، نو سي با لا بين، غير رسموه بحال هكا. سي با غراف شتي الا كان مخرمز سي با غراف. لامبورطون سي كو حنا اون فا من بعد غادي نستامبيو. فوالا حنا لو بوت عندنا هو تكون لا باز نوار. جلسي انت الارض، جلسي الارض مشويين هاشي. سي بون. هنا البنات داك الكريون نوار اللي حطيت كيف قلت لكم غادي نبدا هنايا كان استومبي فيه بحال هكا. نحاول شويه نبدا نخرج لا كولور على برا. فوالا هاد لا كولور نوار اللي حطيت دابا ولا بلوتو هاد الكريون نوار سي جوست اون باز البنات. انا ميم شوز غادي نديرها هنايا في لوطر كوتي. فوالا دونك عطاتنا هاد النتيجه البنات. دابا غادي نجيبو لا باليت اللي كنت قلت لكم ديال ريفولوشن هادي، وغادي ناخذو هاد لا كولور هادي سميتها ميست كول هادي. ياك غنجيبو واحد البانسو يكون بحال هكا مسطح، وغادي ناخذو لا كولور وغادي نحطوها فوق هذاك النوار. فوالا ديليكاتمون. فوالا الوغ انا غنكمل البنات ونرجع لكم باش ندير لوطر كوتي. هنا البنات غنجيبو ان بانسو فلافي بحال هذا، وغادي نبداو نستامبيو ديك لا كولور اللي كنت حطيت هكا. نبداو نخرجوها حتى هي بشويه بشويه دو لوطر كوتي اوسي.
Voilà. D'accord, d'abord, غادي ناخذ une autre couleur plus claire. غادي نجيبو هاد لا كولور هاجي غليتر يمكن اوي غليتر نو اكزيت سميتها نو اكزيت. غادي ناخذ منها اون كونتيتي وغادي نجيو غادي نحطوها هنا بيان سور. اولا لا فوالا. الوغ نوريكم نزومي ليها شويه باش تشوفوا لو روندو. الوغ هنا بور كاسي ان بتي بو هاد لا كولور سومبر اللي عندنا هنا غادي ناخذ ديك لا كولور كوين اللي كنا نستعملها ديجا هنا كوين هاد لو مارون خفيف ياك. وغادي نجيو هنا وغادي غير ناسي دو تابوتي ان بتي بو كيسيون دو ريغلي ان بتي بو داك لو كوتي سومبر اللي عندنا هنايا. فوالا غير شويه المهم باش ما يبقاش معيق نوار ترو. غادي نقيسو شي شويه. فوالا لوطر كوتي حتى هو. الوغ فوالا كيما كتشوفوا هذا هو الريزولطا ياك. غادي نجي لتحت كاع ديال حجباني وغادي نجيب واحد الهايلايت سميتو شيمرينغ هذا. جو في اسيي انني غير نقيس لتحت كوم سا فهمتي ما غاديش je vais pas trop rentrer un petit peu. Hop. Voilà. Juste pour éclaircir un petit peu le regard. Ou en même temps, ça donne... Oui. راكم فهمتوني. فوالا اللي في انا حيدت هنايا السكوتش. هذا هو الريزولطا فينال. هنا غادي نجيبوا اي لانجات عندكم وغتحاولوا تمسحوا داك ليكسي ديال علاش انا قلت لكم ما ديروش لونتي سيرن. ها هي اللقطه علاش قلتها لكم. هنا غتجيو غادي تمسحوا كاع داك ليكسي اللي طاح ديال الفارا بوبيير اي تو. غادي تنقيو هنايا باغ لا سويت. عاد غادي نديرو دابا لونتي سيرن ديالنا. لونتي سيرن كيما العاده نحطو شويه هنا اي شويه هنا في هاد الجنب هذا. لا ميم شوز بور لوطر كوتي. هنا غادي ناخد لا بودر انفيزيبل اللي كنخدم بها وغنجي هنا تحت من عيني بور استامبي لونتي سيرن. انا كتعجبني ديك لا بودر انفيزيبل البنات. ما عرفت علاش حيت كتجيني كتادابطا مع نابورت كل تانت فهمتي. دونك ما تو ني با سونسي انك تبقاي تختاري. انا اصلا عندي ان بروبليم في لو شوا ديال لا تانت. ديما سوا كنطيح في لا تانت مغلوقه في سوا في فون دو تان سوا في لا بودر سوا ولا كنطيح في لا تانت مفتوحه. دونك انا في لا بودر جو بريفير هاد لانفيزيبل. دونك انا غندير في هاد لا زونتي كلها وهنايا. هنا غادي نجيبو هاد لو بانسو وغادي ناخدو لا ميم كولور كوين هادي فوالا. غادي ناخدوها بهاد لو بانسو هذا وغادي نجي غنحطها انا من التحت. انا ما بغيتش ندير عاوتاني يعني كيك شوز دو شارجي بلوس زعما فحال الفوق فحال التحت. يعني مبغيتش ندير كريون نوار من الداخل وندير بحال هو راه بحال سموكي مي بون ماشي. بغيت نخلي لتحت يكون ان بو
كلير فهمتي يكون شويه ماسكارا البنات انا كنستعمل اسونس الغوز كيف قلت لكم مازال يلا غناخذ الاخرى اسونس نيت ديك الموز. المهم انا اللي سمعت ودابخي لي فيديو اللي شفت عليها زوينه كتعطي ان فوليوم زوين للشفار وغناخذ الواتر بروف هاد المره حيت انا اختي كنبكي بزاف داكشي علاش البكا عشايط عليا قلبي طايب. فوالا ساليت الماسكارا. هنا غادي ندوز لو برونزور او لا برونزور ولا كونتورين اللي كتقولوا ليه. المهم انا كيعجبني عاوتاني هاد ياناندوان ياناندوان هاد لا تانت ديالو الريفيرونس ديالو يمكن 03 مراكش. بون انا حيت تهرس ليا ما تهرس ليا من هنا دونك كنحلو غير هكا اي حتى من هنايا ما بقاش كيبان ليا مزيان شنو مكتوب دونك هو هذا الشكل ديالو كيجي مغلوق بزاف وزوين. وهنا بقى لو بلاش غادي ندير هذا لا كولور بيش حتى هو ياناندوان. هذا خفيف صراحه بالنسبه للبنات اللي كيعجبهم لي بلاش اللي خفافين زعما ماشي دوك لي بلاش غير كتحطي البانسو كديري فوق وجهك كيبان ترو نو. هذا خفيف صراحه واخا كتهزي اون غروند كونتيتي منه ما كيبانش ترو زعما ابوزي. شوني شحال درت من مره في هاد الجهه وما كيبانش ترو وصافي. هنا بقى ليا الهايلايت بيان سور غادي نستعمل هاد الليكويد هو اللي كيعجبني صراحه ارتحيت فيه في لابليكاسيون ديالو ساهله وعجبني بجوج سي بون. غادي ناخذ البيوتي بلاندر و هنا باش غادي نقادو هنايا بالنسبه للليبستيك الوغ غنستعمل هاد لو ديو من باستيل. هذا ليب لاينر الريفيرونس ديالو نيميرو 200 هادي هي لا كولور وهذا حتى هو ديال اللي كنت قلت لكم في لا ديرنيير فيديو البنات من لا غام ديال شو يور باور الريفيرونس ديالو 603 كيجي حتى هو مارون. فوالا لو غادي نبدا بعدا كاينه بالليب لاينر هو الاول زوين الصراحه كيجي نيود افيك بون مين ماشي داك نيود et voilà les filles that's it. فوالا هذا هو الراوند ديال البنات. نتمنى يكون عجبكم و خليو لي في لي ميساج باغ بريفي. انا غنخلي لكم جو بونس غناخذ لي ستوري سو فورم دو فيديو غادي نحطها يمكن في انستغرام باش تبقى لكم انريجستري. واخا هنا انستغرام سي جوست 30 سكوند مي سي با غراف ان توكا. جيسبر انه يكون عجبكم ويكون جاكم ساهل. Et gros bisous.